اسكت، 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 طالع تقول جست من وانا والله. بحكم المايك اللي تحت. اسكت، وجهك كله شوارب. هذا يلا يلا قول. تنمر. يلا. هذا تنمر. والله والله وجهك كله شوارب يا شباب، مش وحده. والله كنا غنينا شباب، شو السالفة؟ بدون شنب وبدون سكسوكه. اسكت، الله يطيح حظك يا والله. انا احكم ساره، يلا. يلا قول، شو احكي؟ يلا قول. ساره، الحكم الاول بيضايتين بقشورهم، الحكم الثاني معجون اسنان كامل وجهك، الحكم الثالث تحكمين شباح. تم عليك. اي score ك؟ ما عندك حتى score، ما تستفاد منه. الحكم الاول ابو فلبن. قول يلا. الحكم الاول حس. الحكم الثاني. شو اسوي؟ شو اسوي؟ الحكم شنو الاول؟ الحكم الاول تحكم حسحس، الحكم الثاني تحكم نفسك. ايش بيه هذا؟ ايش بيه شباب؟ ايش بيه؟ والله صدق ايش بيه؟ الحكم الثالث تحكم يا ولك حرية الاختيار. الحكم الثالث شنو؟ تحكم يا تحكمك انت. لان انا خسران. شباح، بحكم شباح. الحكم الاول. انت خسران. الحكم الجولة، بس الأول. كنت باخو. ها. تريا. أنت الحكم فايز الاول بالحكم تحكم هنا. حسحس. تخسي وتعاقب. انا احكم حكم احكم. احكم حسحس، احكم حسحس. حسحس. الحكم الاول تغني موال لمدة جولة كاملة وما تسكت. okay. الحكم الثاني خمس بيضات. okay. الحكم الثالث والله مسخرة، والله مسخرة. والله الشباب اللي عندي مستغربين شنو الوضع، هذا خسران يحكم، شو السالفة؟ الحكم الثالث شو يسوي؟ شو يسوي؟ والله صدق شو يسوي؟ شكرا والله جوهره، شكرا، الله يحفظك ان شاء الله يا عمري. حتى لو هم قالوا لنا، هو شباح قال لي احكم حسحس، شو أسوي؟ شباح، احكم حسحس. اي بحكمه، بس خليه يخلص فيصل. والله الحكم الثالث ما اعرف شو اسوي. الحكم الثالث تغني اغنية على موسيقى. طيب خل اعطيك احكام. يلا. الحكم الاول تحكمهم اثنينهم package. الحكم الثاني الحكم الثاني حلو، ايه. الحكم الثاني كل واحد منهم ينزل لك مليون. الحكم الثالث يقفلون حساباتهم ويقعدون في بيتهم. في هذا مو طبيعي، في هذا مو طبيعي والله. وانا بقول okay. الحكم الاول تاخذهم package. okay، راح اخذهم package. الحكم الاول. صار انت ليش اعطيتني الحكم؟ يا ابو، انا احكمكم راح انفذ ورا اني. نعم. صار ايش فيك؟ الحكم الاول اثنينكم سوا، طبعا حكم واحد. الحكم الاول تسوون مشهد تمثيلي. الحكم الثاني تنمرون على بعض. ماكو انزل من هيك، انزل من هيك، ورب الكعبة، ورب الكعبة ما في هيك ماكو. الحكم الثالث. إيه. الحكم الثالث انت اتغزل بشباح. لا حبيبي، تسوي عرض مال الزواج تتقدم لها. يلا، وانا برفضك. يلا بسرعة نفذ. علاوي علاوي، شكرا. والله ما اعرف ليش بس سؤال. نفذ حبيبي، والله شباح وبس، قسم جوار. بالله تضحك. ساره، ساره، اختاري. شباح، وين كنت يا اخي؟ ادور لي بس واحد اضحك عليه ماكو. تنمر علي، تنمر علي. يضحك عليك. يا اتنمر المضحك يا عليك؟ شباح، يا المضحك، يا المضحك. ايش قد اتنمر عليها؟ تعال. انت الحين سكتي ونفذي، نفذي ولا ايش دخل؟ يلا نبدا، يلا شو نحكي، نبدا على مدى نفذ وراكم. okay، ها، ايش قد اطول؟ ما ادري. شنو كم هو؟ التنمر؟ جولة كاملة اتنمر عليها. لا، وايد. اي دقيقة، طق كل واحد. حتى مشاعرها البنية، انا ما شفتني بالتنمر لي هسه، بس ما يلا أعرف. تنمر عاد. والله كذا ما اعرف، والله ما اعرف. كيفك؟ انت ردي علي همين خوش حتى يصير عندي قوة. شباح. زين. ساره، مو تبتين باين علي هيك. يعني ساره، تقدر تقولي له كأنك فرشه، يعني هيك. ده يلا نفذ انت، يلا نفذ انت، يلا جولة كاملة تغني خوش. شنو راح تنفذ انت؟ يلا راح اغني موال. يلا جولة كاملة. okay، يلا تم. يلا يلا شباب، نبدا الجولة. يلا غني غني غني، حس حس، غني. يلا. يلا. حس.